السلام عليكم، كراكم خواتاتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير وقت يوصلكم هذا الفيديو. كراهم حباباتي، نرحب بكم كامل حبيباتي المشتركات الجدد والاوفياء اللي انضموا لينا، نقول لكم مرحبا لي بكم. اليوم جبت لكم الجزء الثاني. شوفوا غادي نبدا لكم هنايا كيفاش نحسبوا سعر البيع كلشي. شوفوا الحاجة الاولى، سعر البيع لازم تكون عندنا قاعدة. القاعدة هي لازم سعر اللوازم الحلويات اللي نشروهم نضربوهم في زوج، نضربوهم في اثنين. مثلا اذا شرينا كاع اللوازم الحلويات بمليون، غادي نضربوهم في زوج، غادي يعطونا 2 ملايين. هذيك 2 ملايين شافيها هذاك مليون زعما تاع حق يدنا والتعب تاعنا والغاز والكهرباء، فاهمين، والسلعه اللي شريناها. السعر الاجمالي نقسموه يولي سعر الحبة. المهم السعر الاجمالي كما انايا هنا par exemple نتوما غادي ندي فيها السلعة، ندي فيها 499 الف، نضربها في زوج غادي تعطيني 900,098 الف. هذيك 998,000 غادي نقسموها على 45 حبة. مثلا أنا التومة عطاتني 50 حبة ولا 45 حبة، غادي هذيك 998,000 غادي نقسمها على 45 حبة، غادي تعطيني 21,000. سيو هذوك بال calculatrice، 998 قسموها على 45 غادي تعطيكم 21,000. هنا هكا نحسبو سعر الحبة. نجو هنايا les boîtes، هذوك les boîtes اللي نخدمو فيهم دائما ما ندخلوهمش معنا في الحساب، خاطر كان ندخلو الحساب، راني نقول لكم كل حاجة نضربوها في زوج. مثلا ال boîte كان ندخلوها في الحساب ونضربوها في زوج غادي تطلع لنا كمية كبيرة، وهكا ندو حق الناس، خاطر ال boîte غادي غير نديرو boîte وحده. دائما كي نكملو كاع الحساب نزيدو هذيك 7500 تاع ال boîte الكبيرة اللي خدمنا بها. صاي خواتاتي، هنايا غادي نبدا لكم سعر الحلويات. قلت لكم هنا غادي نبدو بالمثال المقروض. كيما المقروض كاين هكا في argile كلشي، حنا ما نخدموش تاع الكوشة، شوية تاع المقروض تاع الكوشة بالكاوكاو 5500 للحبه، ça y est، وبالكيلو 110. مقروض الكوشة باللوز 13,000 الحبه، ودائما ندوبلو 220 للكيلو. ومقروض المقلي تاعنا العادي بالتمر 6000 الحبه، 90,000 للكيلو، 90,000 للكيلو. وهذاك البريستيج كما اللي حاطته لكم هذا يجي 130 للكيلو. صاي خواتاتي، القريوش، قريوش هذاك العادي هذاك نحسبوه 5000 للحبه و80,000 للكيلو. انا هاد الاسعار اللي نخدم بهم انايا، كل وحده تدي السلعة على حسب السلعة اللي تشريها وعلى حسب المنطقة اللي راهي فيها. وس الاخر القريوش كيما هذا تاع السبوله، هذا خدمته صعيبة وفيه تضفري شحال من خطره. المهم تاني خدمته صعيبه، داير 7000 للحبه وللكيلو 110. البقلاوه بالكاوكاو 7000 للحبه وبالكيلو 140، هذه العادية. والبقلاوه باللوز 16,000 للحبه وللكيلو 260. الكعيكعات تاني، الكعيكات راهي بانواعها تاني. الكعيكات غادي نقول لكم باللوز من 10,000 حتى 15,000، وبالكاوكاو من 9000 حتى ل11,000. les sablés، sablé هذاك اللي قلت لكم عليه بالشوكولا، دوك يطلع معاكم هنا في la photo، دوك كي نوصل نقول لكم عليه. داك ال sablé بال chocolat غادي نديرو فوقه الشوكولا، المهم التزيين تاعها شوية شباب، نحسبوه 8000 للحبه بالشوكولا، وبالكيلو نحسبوه 120، 110. Les gâteaux هذوك les prestige، هذوك اللي يجو اللي راهم خارجين tendance، هادو تاع les silicones كلشي، دوك يطلعوا تاني قدامكم. هادوك على حساب ال fourrage تاعهم، على حساب la farce، على شوفوا غادي كاين اللي نديرو فيهم ال Nestlé، كاين فين اللي نديرو فيهم الجوزية من الداخل. المهم كاين انواع كبيرة تاع les fourrages. هادوك نحسبوهم من 13,000 حتى ل 16,000. كيما حلوة التومة، هي حلوة التومة من الأحسن، هي حلوة التومة تجي باللوز، بصح كاين اللي تبغي يجي في خاطرها تاع الكاوكاو، تبغي دير تاع الكاوكاو تحسبها بال 13,000، 13,000. قلت لكم 13,000 حتى 15,000. 13,000 كي تكون الحشو شوية moyen، ونزيدو 15,000 كي يكون الديكور من الفوق، يكون خاش كاين واحد الديكور حطو فيه غير وردة وفيها une perle، وكاين واحد الديكور فيه وردة، فيه ريشة، فيه المهم فيه بزاف صوالح. الاخر هذوك الاساور تاع الجنجلان. كاين واحد الكاطو كيما يجي كيما السوار وكيما الكعيكعات وبالجنجلان، هذاك نحسبوه من 8000 حتى 8500 الحبة، وبالكيلو نحسبوه 130 135 للكيلو. هذاك الكاطو واحد تاني واحد الصابلي نديرو في وسطه النيسلي تاني من 8000 9000 للحبه. مقرود اللوز كمان هذايا قدامكم، مقرود اللوز هذا نحسبوه 19000 للحبه. علاش؟ على حسب الميزان، كاين اللي يقول لك ندير فيه 45 غرام وزن، كاين اللي تقول لك ندير فيه 35 غرام، على حسب انت واش درتي الميزان. صاي خواتاتي. واحد الهلالات راهم يجوا هلالات تاع fraise، شغل هلال تاع صابلي ويجي ال goût تاعه fraise، و même تاني نديرو من الداخل فيه شوية fraise، ونغلاصوه تاني بال chocolat fraise. هذاك نحسبوه 9000 للحبه، وللكيلو نحسبوه 130 للكيلو. كما الجزيريات والقنيدلات، نقول لكم الجزيريات بالكاوكاو 14000 للحبه. هاد الصوالح تاع كما الجزيريات كما هادو كاع ينحسبوا بالحبه. وكاين اخوات قالوا لي قولي لنا شحال يقطع الكيلو من حبه. دوك خبر خواتاتي، شوفوا الحلوة تاع الفاكهة، الحلوة تاع الفاكهة راهي من 18000 حتى ل 20000 كلها، والميزان تاعها على حسب الوزن. دائما نقول لكم كاين من 35 غرام حتى 45 غرام. المحنشه تاني كاين المحنشه بالكاوكاو 8000 للحبه، وكاينه باللوز من 17000 18000 19000 على حسب واحد الديكور انا نديروه من فوق تاع الورد الحر. وثاني الاخر على حسب الميزان واش نديرو في الحشو، ثاني من الداخل دائما حشو على حسبه. المشكلة هذا هو الكاطو اللي قلت لكم عليه prestige silicone، هذا اللي قلت لكم عليه في ال début. كيما المشكلة ثاني كاينه واحد المشكلة هكا تجي مفعوصه في الوسط، كاينه مشكلة ديك اللي وحده فوق وحده، هذيك من 17000، هذه باللوز 17000. والعرايش بالكاوكاو، عرايش بالكاوكاو تاني نحسبوهم 12000 الحبة، وباللوز نحسبوهم 17000 18000. التشارك المسكر تاني باللوز نحسبوه 14000 للحبه، وبالكاوكاو نحسبوه 8000. les sablés بال ganache 13000 للحبه. كيما هادو اللي حطيتهم قداكم، هادو يجيو شغل بالكاناج. دوك نوريكم les sablés بال ganache كي دايرين. sablé بال ganache 13000 للحبه. الحلويات بريستيج كيما هادو اللي هم قدامنا، هادو délices، هادو اللي يجو هكا pistache، هادو من 14000 حتى ل 20000 للحبه. الاخر المخبز كنا صايم مخبز، المقروط تاني قلناه هادو pistache، هذا نحسبوه 20000 للحبه. قلت لكم هذا نحسبوه 20000 للحبه، خاطش فيه pistache وفيه المهم فيه خدمة. كاين واحد هكا les moules تاع السيليكون تاني خدمتهم شوية صعيبة. هذا قلت لكم كل وحده و le prix تاعها على حسب ما راكي تشري سلعتك، على حسب ما راكي دايرة la farce. كل هذا ما نقدرش نقول لك انايا شحال نخدم، انا راني نعطيكم الاسعار اللي نخدم بهم انايا وال qualité اللي نخدم بها انا. كاين اخوات وكاين مبتدئات راهم يشرو بالجملة. نقول لكم اخواتي المبتدئات ما تشروش بالجملة، ما تشروش بال gros. ça y est راكو عاد مبتدئات وما عرفتوش est-ce que تجيكم la commande ولا ما تجيكمش la commande، على بها دائما شرو سلعتكم على حسب الطلبيه تاعكم. ça y est خواتاتي دائما السلعة على حسب الطلبيه تاعنا، ماشي نقدر نشري سلعه ب quantité كبيرة ومن بعد نقعد حايره ما جاونيش الطلبيات، نتقلق على الطلبيات. علاش تتقلقي على الطلبيات من تكون سلعتك مدسوسه وتخافي عليها؟ هذه هي التومه اللي قلت لكم تاع الورده اللي ما فيهاش الديكور بزاف. ايوا هذه هي. وكاين واحد التومه فيها ديكور هكا قلت لكم تاع ريشه، كاين اللي يزيدوا لها بزاف الصوالح، راه الديكور انواع واشكال. كاين اللي نديروا فيهم les motifs هادوك تاع العمرة، les motifs تاع الزواج مبارك، تاع خطوبه، تاع بزاف صوالح. هذه تاني، هذه التومه، هذه تاني غير هذه كيف كيف. قلت لكم دائما تحسبوا الاسعار كيما نتوما تخرجكم على حساب سلعتكم اللي شريتوها على حساب. شوفوا واحد الاخوات قالوا لي، انا واحد الاخت ولا اخوات قالوا لي مثلا انا مبتدئة. وما عييت نخدم وخدمتي شابه وما عرفتش كيفاش ندير نسوق. شوفي اختي، دائما دائما اي حاجة ندخلوا لها، اي مشروع نبدو فيه، تكون هذا هو الديكور اللي قلت لكم عليه تاع التومه شوية غالي. قلت لكم اي مشروع، سواء حلويات ولا خياطه، اي مشروع راني نقول لكم عليه، في البداية يكون صعيب صعيب صعيب. دائما هذا مثل عندنا، دائما الطيحه كي نكونوا طايحين نوضوا ننفضوا ركابينا ونعاودوا نطيحوا ونعاودوا نوضوا حتى نكونوا في المكان الصحيح. ودائما اي واحد باش ينجح لازم يفشل، دائما بعد الفشل نجاح. هذه قاعدة ديروها في ريسانكم، ماشي ما تدخليش في راسك باللي غادي من بداية المشروع تاعك تاكدي باللي غادي تنجحي. لا، دائما نقول لكم غادي تلقوا فشل، غادي تلقوا احباط. هاد الصوالح كاع نديروهم في راسنا باش من بعد ما ندوش صدمات اللي تخلينا نتعرقلوا ونولوا للمكان اللي كنا فيه، نولوا كاع في ال début. فهمتوا؟ عفوا. قلت لكم دائما شوفوا نديروا الطريق قدامنا باللي انا دائما غادي نوصل، ça y est، غادي نتعب، غادي نوصل، نخدم بضمير. لازم لي نخدم بضمير، نخدم بنفس كيما نبغي نخدم لداري، نبغي نخدم لنفسي، نبغي ناكل الحاجة البنينه، لازم لي نخدمها كيما هكا. تاكدي دائما كي تخدمي حاجة تكون مفينه، حاجة تكون بنينه، توصلي تبيعيها، فاهمين؟ زعما يديها المشتري هو فرحان بيها. دائما كي تخدمي حاجة باريحية وتخدميها ب finition، ماشي زعما تمديها la cliente تاعك نقية وبنينه وزينه، تكوني مرتاحه، فهمتي؟ من بعد تتصلي بالزبونه تاعك، تقولي لها واش رايك في خدمتي؟ est-ce que عجباتك؟ هذا الكلام اللي غادي تعطيه لي لك خدمتي زينه، غادي نفرح. واذا خدمتي شوية فيها انتقادات تاني غادي نفرح، خاطر غادي نتعلم منها كيما هكا. بصح اذا خدمتي خدمة ماهيش متقونه، خدمة مغربشه، ماهيش مفينيه، شوفي كي تديها مولاتها انت تقعدي مبريسيا، يا درا est-ce que عجبتها؟ يا درا est-ce que هذاك ال défaut ما شافتش؟ يا درا؟ تقعدي هكا وحدك بينك بين روحك، كشغل تنفتني بينك بين روحك. على هذا لازم الواحد كي يخدم حاجة يخدمها بضمير. دائما نقول لكم كي تخدموا حاجة لازم لكم ديروا في بالكم باللي هذيك صاحبه ال cliente، الزبونه تاعكم، كشغل راهي مقابلتكم في الكوزينة وانتم تخدموا. كشغل تحشمي، تخافي من ال cliente اللي هي قدامك، تم تتقني الحلوة تاعها، فهمتي؟ كيما هكا. كاين اللي يقولوا لي كيفاش نسوقوا. شوفوا كيفاش تسوقوا، هي حاجة عاديه. دائما البداية المبتدئه تخدمي تكوني عارفه خدمتك باللي راهي شابه، راك déjà خادمه وهضري لك الفاميلة عليها وكلشي باللي خدمتك شابه. خدمي هكا des quantités، ديري des boîtes صغار، ديري فيهم ربع حبات ولا مديهم لكاش محل تاع حلويات، نقول له خويا ولا اختي شوفي انا راني مبتدئة وراني جايبت لك دوق هاد الحلوى، مادامك انت في هذا ال domaine وتعرف الحلويات، دوق خدمتي كي دايرة لا شابه، وشوف لي la finition مليحه، بغيت n'engager في مشروع وعطيني انت رايك. كيما هكا تاني تعطي كاش معلمه تاع ولدك ولا معلمه تاع بنتك، تعطيها هكا في boîte صغيره، تقول لها هاك ديها لمعلمتك. الام تاعها بتبدا في مشروع وبغيت تعطيها رايها، كيما هكا تذوقي الناس باش خدمتك تعجبها. دوك خدمتك كي تعجبها هذه، دي حاجة باينة غادي تعاود تخبر فلانه وتخبر فلانه. واللي تبغي تبدا بال هكا تاني دير carte visite، هذيك la carte. شوفوا هذا اللي قلت لكم عليه، الصابلي تاع الشوكولا، هذا هو. قلت لكم كاين تاني ديري تصنعي les cartes تاني، تخدمي 50 حبه ولا، وكل ما تروحي عند كاش وحده هاكا، تقولي محل تاع خياطة ولا محل تاع cosmétique ولا، نقول له خويا راني نبدا في مشروع تاعي بغيت نخلي عندك la carte تاعي، تعلقها عندك كاش وحده تبغي هكا، بصح تكوني مذوقه تاع كاطو، خاطر كاين واحد المحلات ما يبغوش يشدوا la carte، يقول لك انا ما نعرفش خدمتك، شغل غادي تحرجيني مع les clientes تاعي. حتى يكون ضيق خدمتك وعارف روحك وعارف خدمتك، عاد باش يشد عليك la carte هكا باش تنعرف فيه كلشي. تاني صفحة تاع الفيسبوك، تحطي في الفيسبوك، دائما نقول لكم حطوا quantité صغيرة ولا حطي هكا plat، حطي فيه mélange ست حبات هكا، ديري خمس تستيفات، زعما خمس صفوف تاع كاطو. كاطو جهة فيها مقروض، جهة فيها قريوش، جهة فيها gâteau prestige كيما نهار، غير 5 حبات 5 حبات، وحطي لهم قول لهم مرحبا بكم، راني بديت المشروع تاعي، هذه هي خدمتي، بغات تواصل معايا وتعطيني رايها في خدمتي. والله غير تلقي تشجيعات كبيرة، كاين اخوات الله يبارك عليهم والله يشجعوك وكل شيء. هذا ما هدرت لكمش عليه فو سيتا كيقول له. المهم هذا داير 14,000 للحبه، هذا نحسبه بالحبه ما نحسبوهش بالكيلو. قلت لكم في الفيسبوك تحطي، واذا حطيتي la photo تاع كاش وحده ولا زعما هكا بغيتي ديري بها اعلان ولا، دائما نقول لهم راني نشد الطلبيات وراني باديه، بصح هذه الصورة منقوله وقابله للتنفيذ كيما هكا، باش صاحبه الصورة زعما ما تدخلش في les commentaires تقول لك ديتي لي خدمتي وسرقتي لي خدمتي، وفاهمين هذه هي. والثاني زعما الزبائن و les clients راهم يعرفوا كي تحطي فوتو يعرفوا بلي ماهيش تاعك، تاني تلقي انتقادات على هذه، زعما لازم تجنبي هاد الانتقادات. حطي حدا الفوتو اللي تحطيها ماهيش تاعك، حطي منقوله باش تلقي زعما رواج شوي كبير. قول لهم طلعوا لي ال statut بالنقاط، عاونوني ب les j'aime هكا، وحطي في les groupes، حطي في les groupes تاع بنات تاع ولايتك، كما حنا نحطو في groupe تاع بين ولاية سعيدة، الا انت من الجلفه حطي في تاع الجلفه هكا، في الولايات، في الولاية اللي راكي فيها واللي تقدري ديري فيها التوصيل. اذا كنتي تقدري ديري فيه التوصيل لولايات اخرى زعما تقدري ديري توصيل جميع الولايات كيما هكا. ان شاء الله يكون شرحي مفهوم. تاني اخوات اللي يقولوا لي كيفاش نحسبوا الكيلو، شوفوا اخوات كاين حلويات اللي نقدروا نحسبوهم بالكيلو، وكاين حلويات اللي ما نقدروش نحسبوهم بالكيلو. كاين حلويات اللي نقدروا نحسبوهم غير بالحبه، كيما هاد الحلويات بريستيج، كيما التومه نحسبوها غير بالحبه ما نحسبوهاش بالكيلو، كيما الجزيريات نحسبو بالحبه خاش ما يحسبوش بالكيلو، خاش بالكيلو تدي لهم كمية كبيرة وتقطع لهمش غاية. ودائما كي تبغي تخدمي دائما كي بالمثال تقول لك وحده خدمي لي mélange، ما تقدريش تخدمي لها mélange، خاطش ال mélange يكون فيه كيلو، لازم لك هذاك تقول لك عطيني ديري لي mélange، ديري لي غير كيلو. انت كي ديري كيلو تاع mélange راكي خاسرة فيه، باش غادي تعجني عجنه شحال من حاجة، يقعدوا لك الصوالح، يقعد لك هذاك الكاطو. ابا ديك كي تبغي تبيعي ال mélange كي ديري هنايا. هذا تفكرته faux macaron، ça y est قلت لكم هذا faux macaron. قلت لكم كي تبغي ديري mélange كي ديري par exemple كي تبغي تحطي mélange ديري كي تخدمي الكاطو تزيدي منه هكا 4 حبات، كل من نوع 4 حبات 4 حبات، كيبقوا لك على حساب كيلو من هذوك زعما 5 انواع ولا تبقى لك منهم 4 حبات 4 حبات، هذاك يتسمى mélange. هذاك تحطيه تقولي لهم مرحبا بكم كاين mélange، هكا ينباع ال mélange. وال mélange على حساب ال mélange راه ينباع من 140 حتى ل 200 على حساب les mélanges، راهم بريستي شابين تاني حتى ل 200 وصلوا حتى ل 200. دوكا l'emballage كيفاش ديري l'emballage. شوفي خواتاتي نقول لكم الملوي كيما الملوي تاني ينباع بالحبه، الحبة يدير هكا 5000 6000 على حسب الكبر تاع الحبة، وبالميزان راه ينباع بالكيلو، صح بالكيلو ينباع لك من 55 حتى ل 60. ما تقولوليش 40000، ما تقولوليش هذاك تاع 40000 ماهش كاع زعما، ما تقولوليش كاع ملوي، خاطر يصغروا الحبة وما تجيش الحبة ملحمة وكل شيء، نحسبوه بالكيلو. هذا الصابلي تاع الليمون اللي نقول لكم عليه، هادو les mini مسكوشه اللي نقول لكم ثاني قلت لكم عليه في الاسعار اللي فاتت، هادو راهم يديروهم في الاعراس، حنا مازال ما داروهمش عندنا في الحفلات وفي الاعراس في ولاية سعيدة، بصح في الشرق يديروهم الله يبارك. تحية لاخواتنا في الجزائر العاصمة وضواحيها. ثاني نحيي كامل الولايات. غادي ثاني نقول لكم واش هما باش ما تلقوش بزاف انتقادات. قلت لكم تاني mélange تبيعيه على حساب الكاطو اللي يكون عندك. تاني واحد الاخت قالت لي انايا عندي الكاطو تاعي كما ال glaçage يتشقق لي. شوفي اختي انا ال glaçage jamais تشقق لي. ال glaçage كيفاش نديرو؟ ال glaçage دائما ديري عبار صغير، غير عبار صغير هكا، عبار صغير مازهر، عبار صغير ليم، وزيد دائما العبار اللي تعبري به كملي به صاي اختي. ودائما ال glaçage ينعجن، هذه ينطلق بالسوائل، هذه هي تتعجنيه عاد تطلقيه. بالسوائل. ها هو وين الملوي، الملوي كيما هكا تاني راه بريستيج، تاني السعر تاعه يتبدل. البغرير كيما هكا، البغرير تاني 4000 للحبه بلا عسل، و5500 للحبه بالعسل، وكي توجديه لها كل شيء. شوفوا المهم خواتاتي، اذا كملت، اذا نقعد نهضر لكم اليوم كاع نهار اليوم، تكون سمحوا لي فيديو جا طويل، بغيت نشرح لكم ونفهمكم. اي حاجة ما فهمتوهاش خلوا لي في التعاليق، الا ما فهمتوش تاني غادي نعاود تاني ندير جزء اخر ونفهم خواتاتي الشهية. الله يخليكم زعما عاونوني بالدعم شوية، وراني والله العظيم راني نتعب. هذا الفيديو راكم تشوفوا فيه نتعب فيه، زعما نسقسي بزاف من الاسعار، مانيش نجيبهم غير وحدي انا، راني ندخل ونسقسي اخوات بزاف باش نلقى الاسعار من كل الولايات ونسقسي ونجيب لكم باش تعرفوا وتفهموا. هذه هي المحل نشا اللي قلت لكم بريستيج، هكا تجيب بال pistache من فوقه، وديك هذه شوفوا الديكور كي داير. نفكركم غير هذا الباقلاوه هذه التركية، هذه نبيعوها 8000 للحبه، هذه ما تنباعش بالكيلو. صاي خواتاتي، هذا اللي قلت لكم بال fraise، هذا تاني بال fraise كيما هذا صابلي تاع الشوكولا بال fraise، والاخر هذا كعيكعه تاع النقاش. هذا الصينية تاع البقلاوه هذه تنباع من 350 حتى 800 على حسب الكبر تاع البقلاوه. المهم خواتاتي ما تنسونيش بال j'aime والاشتراك اللي ماش مشتركة، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. خلوا لي اكبر عدد من التعليقات، انا اختكم وانا حبيبتكم، عاونوني باش تطلع قناتي ان شاء الله ونفرحكم بالجديد. ودرك نبقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم وبالسلامه وامسيه سعيدة.